راجلي ما كيعيش معايا الرومانسيه؟ علاش انا راجلي ما كيلعبش ويضحك معايا؟ الراجل سمع مرته دار راسو ما سمعهاش وقال لها لبسي حوايجك يلا نخرجوا. لبسات حوايجها وخرجات معاه وداها الحديقة ديال الحيوانات ودوزها من حدا القفص ديال القرد ومرته. لقات داك القرد كينقز على مرته ويلعب معاها ويبوسها ويدرع فيها وينقز عليها. بقات كضحك وشافت في راجلها قالت لي شوف على علاقة كاينه ما بين هاد القرد ومرته، كيعيشوا الرومانسية اللي ما كنعيشوهاش حنا. هنا الراجل قال لمرته مازال ما هذا واحد الراجل كيحماق على مرته كيتسطى عليها، ولكن ما كيعيش معاها الرومانسية. واحد النهار دخل ولقاها كتهضر غير مع راسها، علاش انا راجلي ما كيعيش معايا الرومانسية؟ علاش انا راجلي ما كيلعبش ويضحك معايا؟ الراجل سمع مرته دار راسو ما سمعهاش وقال لها لبسي حوايجك يلا نخرجوا. لبسات حوايجها وخرجات معاه وداها الحديقة ديال الحيوانات ودوزها من حدا القفص ديال القرد ومرته. لقات داك القرد كينقز على مرته ويلعب معاها ويبوسها ويدرع فيها وينقز عليها. بقات كضحك وشافت في راجلها قالت لي شوف على علاقة كاينه ما بين هاد القرد ومرته، كيعيشوا الرومانسية اللي ما كنعيشوهاش حنا. هنا الراجل قال لمرته مازال ما كملناش الدوران، يلاه نزيدو ندورو، ودوزها من حدا القفص ديال السبع واللابوءه مرته. وهنا لقات السبع بعيد من اللابوءه ومعصب على اللابوءه وما كيهضروش. وهنا المراة ما عجبهاش الحال وضرها خاطرها وقالت لراجلها شوف على علاقة كاينه ما بين هاد العظماء. العظماء زعما السبع هو العظيم ديال الغابة هو واللابوءه. قالت الراجل شوف كيفاش معقدين وما كيضحكوا لا مع بعضياتهم ما كيهضروا، كل واحد في قنت. وهنا الراجل حب يوصل لمرتو ال message وعطاها جوج قراعي ديال الدجاج وقال لها شيري على مرت السبع اللي هي اللابوءه وشوفي السبع كيفاش غيتعامل معاك. شيرات بالقرعة على مرت السبع، وهنا السبع تار وجعر وبغى يخرج لديك المراة من القفص وكيغوت على الشيرات على مرته، وداها للقفص ديال القرد ومرته وعطاها القرعة الثانية وقال لها شيري على مرت القرد وشوفي القرد كيفاش غيتعامل معاك. شيرات على مرت القرد، القرد غير شاف الدجاج وشاف القرعة نقز وهرب وسمح في مراته يدخلوا عليها القروده. وانا نتمتم وانت تفهم، السبع ما كيبينش الحب ديالو، اما القرد يلعب ويلاعب، ولكن فاش توصلي للصح والمعقول يسمح فيك ويهرب. المهم القروده راهم كتار والسبوعه قلال. اذا كنتي قردة راكي تدي قرد، واذا كنتي لابوءه راكي تدي سبع. وكنتمنى ال message يكون وصل، واللي عجبته القصة ما ينساش يدير like ويبارطاجي الفيديو باش كلشي يستافد.